السلام عليكم في الحلقة السادسة من تختيم لعبة The Last Guardian. بدون مقدمات زيادة خلونا نكمل. Okay، الحلقة اللي راحت كانت مرة حماس، باركور ومطاردات. الآن وصلنا لهالمنطقة، واللي أعرفه أنا تقريبا أنا وصلت إلى نص اللعبة. دقيقة، ما أقدر أسوي شيء، لازم أدخل من هنا. أقدر أدفها بس ما أقدر أسحبها كثير. لا أقدر أسحبها، أقدر أسحبها. أوه، فيها قطعتين. ها، الحين نحتاج إن نفتح الباب حق تريكو عشان يجي ورانا. Okay، كذا الآن نقدر نفتح البوابة حق تيريكو. أوه، سلسلة هذه. ها، يبغوني أروح أركض و ما استفدت شيء أنا. بما أنها سلسلة يعني ما نقدر نسوي شيء. أوف، ما انتبهت إن في زي الحفرة هنا. ماذا هنا؟ ماذا هنا؟ يعني بس رجعنا احنا فوق، ما استفدنا شيء. كيف نخلي تركو يدخل؟ او يمكن نادي تركو. Okay، قام. Okay، الحين بحاول اني اناديه وبشوف هل لو ناديته ممكن يجي ويساعدني. تركو. ما اقدر اسوي شيء انا. تركو، على طول يطيح. خلينا نشوف اذا في شيء هنا برا. والله في شيء هنا. اوه، في سلسلة هنا ما لاحظتها. ممكن هذا بيساعدنا نحصل اكل حق تركو، ممكن يجوز. كأني ما استفدت شيء انا. كيف ما مت؟ كأنه ما في فايدة. اوه، هذا المفروض نحصله. بس كيف اخذه الى تركو؟ وقف وقف. ممتاز. الحين لو سمحت لا تطيح، لا تطيح لو سمحت. 1 2 3. اوف اوف، على الحفة. دقيقة، انا ما ابغى انط منها، اخاف اطيحه. الحين نصعد من هنا. Nice يا تركو، جبنا لك غدا يا حبيبي. وي خلاص، صح شوي. Okay، صح الحبيب. اوف اوف اوف، مستانس كأنه كلب. لا تعال الحين، المفروض انك تسحب العربة. اتمنى. ايوه ممتاز. اي مشكلة، انا ما ادري وين اروح. ما انا شايف اي مكان اقدر اروح. اروح ليه بعد في المنطقة؟ اوه اوه، شوف وينك كيف يولعوا المكان. هو بينور لنا المكان. تعال. انا ما اشوف صراحة. تعال، ما اشوف انا يا حبيبي. المكان ده مسدود. ما اشوف. مرة ظلمة هنا. نركب فوق ونشوف. لا تغمض يا حبيبي، ما نشوف الا من بعواينك. ما اقول له ينط. هل في مكان؟ اوه اوه yes yes okay، المفروض انه ينط. يلا يلا فوق فوق. ممتاز. ايش صار؟ okay يا حبيبي، من البداية انا ابغاك تسوي كذا، ليش طول؟ اوه خايف من وين بيروح؟ هذا صوت واحد ثاني مو؟ اوف اي والله صوت وحش ثاني. طبعا انا ادري، شفت انه في وحش ثاني في اللعبة، شفت لها مقطع من زمان. حتى الوقت. okay ممتاز يا توريكو. كمل كمل. جربت انه بموت. اوف wire wire wire. هل ممكن اني اتسلق ال wire او الحبال؟ اها ما قالوا لك، بس سبحان الله هذه الالعاب الجميلة لما يعلموك كل شيء يدلعوك. فيها لون اصفر لازم تمسك هذا. ما دريت اني اقدر امسكه، نزلت شفت هذا الحل الوحيد. okay ما يحتاج تنط. طنه واحد. مطيح مطيح مطيح. الحين نحتاج نطيح هالعلامة هذه. روح الحين هنا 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 هو. بشويش بشويش، احنا مستعجلين على شيء. اوف وين راح تركو؟ رجع مكانه. ليش رجعت هناك يا تركو؟ رجعت نطيت؟ okay. تسلق تسلق الحلقة كلها، ما شكلي انا المسؤول عن اسمه، مسؤول عن تركو، وانا لازم احل كل شيء بنفسي. تقريبا كل شيء بنفسي. هذا يذكرني بتسلق المبنى الرئيسي في Shadow of the Colossus، اذا صار عندك stamina كافية تقدر تتسلق كامل. مطيح مطيح. okay وصلنا وصلنا، يلا يا تركو. شوي شوي شويش. مكان كله رموز، ف كم واحد فيه؟ هذا ما فيه. اوف هذا فيه ثلاثة، هذا فيه واحد زيادة. يعني we need to destroy four. كسرهم أربعة هم. عشان نكمل مغامرتنا مع توريكو الى قريتنا. ما ادري، المفروض احنا من بداية اللعبة الولد بيرجع للقرية، بس توريكو قال لي لا يا حبيبي، يلا خلاص انا معاك وين ما تروح. شوف حركة ذكية، حاطين اشواك هنا عشان لا تكمل البرج البعيد اللي ما يمديك اصلا تروح له، شكله حاطينه كذا. Okay تركوا لا تروح لا تروح لا تروح. اوف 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 اوف. كيف الحين ساعدني؟ ننزل احنا من هنا، ننزل شوي شوي، ننزل شوي شوي. اتركوا حبيبي. هلا والله. يلا الحين كمل، يلا نط. وين بتنط بالضبط؟ ما ادري. يلا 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 يلا، 1 2 3 جو. يا فوق. ايوه كمل كمل. دقيقة انا بنط بشوف يمديني اكمل ولا يمديني اكمل؟ ما يمديني اكمل. يلا نط. ايوه هل وصلنا النهاية؟ لا بعدنا. يلا كمل. وصلنا النهاية. يلا خليها شو اسمه. انا هذا دوري، انت سويت دورك الحين جا دوري. كل واحد عليه دور. عليك التنطط والقفز والحاجات، وانا علي اكسرهم. هذا الفريق المتحد. يا طرقوا. يلا يلا شوي شوي بس شوي، صير صبور بس شوي شوي، لا تركض، شوي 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 شوي. قوم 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 يا ولد، قوم قوم. اوف تريكو ساعدني. اوف راح يركض. تريكو تريكو، انا فكرت بيمسكني. الدلخ. نجرب مرة ثانية، ننتظر تريكو وش بيسوي. الحين بتمسكني، ليش الحين ما مسكتني؟ لا بطة كذا يعني بيمسكني. اوف قطعوا ثيابه. هذا اللي طاح. يلا يا سيركو كمل، هنكمل. يلا هيا بنا. هيا بنا هيا بنا هيا بنا. يلا نط نط او امشي، لا يعجبك. اوف يبغوني انا انط. اوف اوف وش سويت انا، وش سويت؟ حبيب نط في النهاية. المفروض يمديني صح؟ انا ايش سويت؟ ليش نطيت؟ دقيقة لو ابغى انط، ابغى امسك دنبة الديل. انزل يا شركو، فشلت محاولتي. هيا بنا. يلا كملها بعد زيادة، كملها زيادة. وين بنروح الحين؟ هنا؟ يلا. يلا. كمل يلا. هيا بنا. يلا امشي. نطة جديدة، هيا بنا إلى الأعلى. يلا روح. يدها وقدود يا تركو. يعني هذا النطة عليك انت، ما اقدر اروح. انا النط هنا. ذكي يا تركو. يلا. تبغاني انا انط، بنتظرك لين ما تنط. انا تالي انط، انت تقدر تنط. احس انا دقيقة. هو بينط، هو بينط. اوف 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 اوف. يا حبيبي طاح كله. فكرت انا بنكمل. ترك حبيبي، نط نط. اوف. داه الثاني. ووف. في واحد ثاني لابس قناع بعد، ملابسينه قناع، شكله مرة مسيطرين عليه، مو أليف زي تركو. وفي قرونة كاملة. والله طيحنا بعيد. امشي الولد وتركوا ما ماتوا. اوف والله انا انقذني هالغصن ده، انقذني. تركوا وين هو؟ ابي يختنق الولد. يلا اوف تركوا مسكين. اتركني يا ولد، شد نفسك وامسك نفسك. ساعدني يا تيركو، شكلي ما اقدر انزل وحدي. هذا انت زين مسكتك سيارة، هو يمكن شو اسمه ينجو من هالطيحة هذه، انت بتموت. يلا كفى عليك يا تيركو، ساعدني. هل المفروض انا احرر نفسي؟ ويطولني ما يطالني. اوف لا يطالني يطالني. اوف طاحت. ساعدني ساعدني، ما اقدر اتحرك انا. اوف يا الحنون، كيف تساعدني الحين؟ وين هو؟ يبغاني امسك. اوف كفو. شكرا حبيبي، نحن فريق لا نتفرق. تنقذني مرة وانقذك 10. لا تنقذني 10 وانا انقذك مرة. هذه الصح، هذه الاصح. يلا وين بتروح؟ يلا ايوه انزل. كملها وانزل تحت. اوف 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 وش صار؟ تعرفت على هذا المكان، قصصنا من السقف وهبطنا هنا في الخلف. خلف؟ وين احنا الان؟ اوه هذا اللي ايه اذكره، اللي بالجرة يوم يسحب الباب ويفتحه. رجعنا ها؟ ايه هذا ايه هذا اول مرة يوم جوان. Okay ما دام ان تركو جوعان وانا بعد خلاص، يعني صار لي تقريبا 48 دقيقة اصور، خلاص وصلنا لنهاية الفيديو. اتمنى ان المقطع عجبكم، اذا عجبكم المقطع لا تنسوا تسووا like، اشتركوا في القناة عشان انزل مقاطع اكثر، وان شاء الله بشوفكم قريب. مع السلامة.